U0 égale à 0. UN plus 1. شوف هنا يا علي. Égal. شوف هنا علي حيد هذاك الشيء. حيد هذاك الشيء الله يرضي عليك. 2 sur 5 UN plus 1. شوف هنا يا الزمر. طا. La question numéro 1. La question numéro 1. Calculer U1. عفاكم واحد المشكل طرت لي البال ما تترقموش مزيان. وانت ما تقراش لي كيستيون. لا لا استاذ نطرق. صافي ما تهضرش عليك انت. ما تقرا مدام U1 égale 2 يلا وكاع باقي كاع بغي 2 sur 5 U0 plus 1 اللي هي 2 sur 5 fois 0 plus 1 مطلوق هادشي واقيلا مطلوق صافي اللي هي 2 sur 5 ها 0.25 هذه هي 0.25 صافي U2 شوف هنا 2 sur 5 عفاكم شوفوا عفاكم هاد القضيه ما تكتبوش ليا 2 sur 5 فوا هادي تكتبوا لها U1 علاش باش حتى غلطوا في الحساب تحسب لكم ما يقدرش يوصل يحط لكم 0.25 ديالكم زكا بركه الدراري الله يرزقكم بركه راه عيقتوا هي 2 sur 5 فوا 2 sur 5 بلس اش درت انا شحال جبتو هذا التمرين ما عرفتش شحال جبتي فيه بعاونتك داكشي جبتي فيه شي 3 فوا 1 بلس 1 اللي هي 7 sur هي 7 sur 5 صافي هذه 0.25 la question numéro 2 قال لك montrer par récurrence que صافي montrons que عفاكم هاكا نجاوب هذا سويت السد لا لي probabilités قلت لك quel que soit n appartient à n un inférieur à 5 sur 3 ياك عفاكم قلت لكم نرقم ونكتب عرفتي هاد لافاصون باش نكتب حاولوا تكتبوا بها صافي قلنا لا ريكورونس يبقى لا ميم ترام بور كيفاش لا ميم ترام نفس الطريقه زعما نفس تسلسل المراحل بور ان ايغال 0 اون ا يو 0 شوفها شحال تتسوى في لي دوني يو 0 ايغال 0 صافي دونك ونجي تنشد هادي كامله تنبدل ان بهاد 0 هذا صافي دونك يو 0 inférieur à 5 sur 3 alors la relation est vraie pour n égale à 0 صافي soit n appartient à n soit petit n appartient à هذا n appartient à grand n on suppose داكشي اللي بغيت نبين هادي لا ريكورونس اييه on suppose que داكشي اللي بغيت نبين un صغر من 5 على 3 انت دابا تبقاي عاقله واش هادي اللي نديرو في الاول نديرو في الاخر لا حاولي تسمعي لا كيستيون وتعرفي كيفاش نجاوبوا على لا كيستيون montrons que والناس مجلجين يحفظوا هادشي كاع اللي ما تعرفش المات تيحاول يبازي على هادو حيت ما مرتبطين حيت لي فونكسيون اش اللي صايب فيهم داكشي اللي قديم 5 6 4 تفهمنا هادو لا montrons que un plus 1 صغر من 5 sur 3 شويه المهم فيه شي حساب قليل ما كاينش داك طابلو دو سين طابلو دو فارياسيون كونكابيليتي كاع داكشي ما كاينش اي اللي خدمو راه تيجي ساهل صافي اون فوا تنسالي هنا تجد ان بلس 1 موان 5 sur 3 un plus 1 moins 5 sur 3 égale un plus 1 قلنا هي شحال هي 2 sur 5 un plus 1 عافاكم ردوا البال هادي n plus 1 ماشي هي هاد n plus 1 هادي راه un بوحدها عاد زدت عليها واحد صافي واش باينه اش قلت هنايا moins 5 sur 3 وعافاكم نحاول نكتب هادو تحت السطر وهاد n تحت السطر وهذا الفوق باش ما نغلطش باش ما نتلفش في الحساب اش نمشي تندير تنحسب قلنا هذه هي الاولى 2 sur 5 هذه كالكولاتريس هي moins 2 sur 3 égal وتنعمل قلنا بهاد لو نومبر اللي مضروب في un 2 sur 5 facteur un moins 2 sur 3 fois 5 sur 2 صافي مزيان هكا ونحسب هذه بكالكولاتريس كامله تعطينا هي هاي راه فهمتك دابا هادشي درنا 2 sur 5 facteur un moins 5 sur 3 رتو باش اش يخرج لكم دائما هذا رتو على البال دابا حسبتو عملت اون سوبوزي قلنا فين تنديروها في لا ريكورونس ماشي في لا مونوتوني صافي
on a supposé Que. que اش سوبوزينا UN صغر من 5 على 3. انت دابا ومانيش شنو المشكل تاعك؟ ما تخدميش في الدار، كنت تخدمي في الدار دغيا بيجيك هادشي ساهل. تتفهمي ولكن تتنسي. وانت الا ما فهمتيش وعاودتي في الدار تزيد تفهمي. ياك سمعتيني علي؟ امبليك قلنا تنأثروا على هادشي اللي اونتر بارونتيز. موان 5 sur 3 معايا فيزيكمون. Non, mentalement. على حسب. موان 5 sur 3 inférieur strictement à 0. صافي؟ بين اش درت؟ شي قبيله اجي لك مزيان. اش تنجي هنايا تنعاود نضرب في 2 sur 5. ها هو. اللي ما باش تفهم ليها تنضرب تنجي تلصق هذا، يعني الا كان بوزيتيف تنخلي هادشي كيما هو، كان نيجاتيف تنقلب 2 sur 5 UN moins 5 sur 3. اش هي هاد لا كونتيتي هادي؟ هي هادي اللي هي UN plus 1 moins 5 sur 3. كاين واحد الطريقه واحده اخرى. نقدر رد البال فيك، اسمح لي، نقدر واحد القضيه نجي حتى لهنايا اون فوا نوصل لهادي وندير UN plus 1 صغر من 5 sur 3. هاد ان بدلا ب N plus 1. حتى الاخرى مزيان بحال انا الاخرى باش تفهموا كاع حتى الا تلفات عليكم ديروا هكا صافي. اون فوا تندير هادي عفاكم، هادي راه ما خصهاش تنسى. راه رد البال شوف راه القضيه راه تنسى ديك دابخي لو برينسيپ دو ريكورونس وما تنساش هادي. علاش؟ حيت في ليغيديتي اش قلنا؟ اون سوبوز كو UN صغر من 5 على 3 مونطرون كو UN plus 1 صغر من 5 على 3. ضروري خصها تبان في الاخر، ضروري صافي. والجمله كان افضل تكتب دابخي برانسيب داك. لو برينسيپ الا نسينا ما ماشيش هادي ماشي مشكل. دابخي لو برينسيپ دو شنو هي ريكورونس المشكله هسه؟ هادي ما خصنيش ننساها. هاديك ضروري نكتبها. Quel que soit n appartient à n, UN inférieur strictement à 5 sur 3. صافي. مورا غادي ندوزو لا كيسيون الاخرى. لا كيسيون 4 3. La question 3 قال لك petit a montrer que UN plus 1 moins UN égale moins 3 sur 5 facteur UN moins 5 sur 3. يعني اش؟ montrons que شو معايا هنا؟ montrons que UN plus 1 moins UN égale moins 3 sur 5 moins 5 sur 3. هنايا اش تندير؟ خصني نحسب UN plus 1 moins UN ونوصل لهاد الريزولتا هذا. ولاش نوصل؟ صافي. ما نبداش من هنا، هذاكم شي واحد يجي يشد هادي ويحطها ويبدا من هنا، لا تنبدا انايا من هذا. لا UN plus 1 moins UN égale شحال هي UN plus 1 قلنا؟ هي 2 sur 5 UN plus 1 تنقسم منها UN تنخدم UN مع UN تنجيب 2 sur 5 UN moins UN plus 1. هادي ما نقولش تنوحد في المقام تنبجغ في هذاك الشيء تنخسرو، لا 2 على 5 ديريكت ناقص 1 ديريكت. غنجي هي UN شي ناقص 3 شوف معايا ها UN تنحطها هنايا هاد بلس 1 تنجي تنشد 2 sur 5 moins 1 شحال تعطينا هي moins 3 sur 5. كالكولاتريس تعطينا حق في كالكولاتريس تخدم بها صافي. ونعمل بهاد لو نومبر اللي مضروب في UN هي moins 3 sur 5 facteur UN plus 1 fois moins 5 sur 3. قريب هذا الشيء. هذا الشيء عطيني في كالكولاتريس بيعطينا هي moins 3 sur 5 facteur UN moins 5 sur 3. هادي واش وصلت لهنا نحبس صافي. سمعتينا طه وصلت لهنا نحبس، ما طلبوش مني شي حاجه اخرى. ما نقولش نأثر في هادي ونقول كرواسون ديكرواسون. هادي لا كيسيون بوتيتا ساليتها هنا 0.5 هادي فابور نص. ها هي هذا 0.75 هذا 0 هذا لا ريكورونس 0.75 ولا نقطه بعض المرات نقطه ولا 0.75 هذه نص نقطه صافي. لا بالعكس لا تيتلفوا دابا. خصك تخدم مره هكا علاش؟ باش ما تنساش. بوتي بي دابا عاد غنمشي للبوتي بي. اش قال لك؟ اون ديدوير كو يو ان اي كرواسونت اي كو يو ان اي كونفيرجون. شحال عندنا كيسيون في هاد لا كيسيون هادي؟ عندنا دو كيسيون خصنا نبينوها كرواسونت ونبينو انها كونفيرجونس. نجاوب على كيسيون بكيسيون. باش نبين انها كرواسونت حنا حسبنا يو ان بلس 1 عفاك هنا الله يرزقك هنا الله يرزقك ما هادشي الوقت باقي الدراري تيتسناوني. شوف معايا قلنا حسبنا يو ان بلس 1 مو يو ان عرفنا انه تيوجدونا لا مونوتوني. خصنا نكون عارف انه تيوجدونا لا مونوتوني. فاش كنا تاخذوا حنا التمارين قبلاش كنت نقول لكم ايتودي لا مونوتوني نتوما تحسبوا يو ان بلس 1 مو يو ان نتوما اللي تاثروا. هما قال لك حسب يو ان بلس 1 مو يو ان هي الاولى عاد هما قال لك اثر عاوتاني مونطري كو يو ان اي كرواسونت. قلنا الا بغينا نبينوا ان يو ان اي كرواسونت خصني نمشي
لا كيستيون ديال لا ريكورونس داك الريزولتا ديالو حتى الا ما جاوبتش عليه تناخذوا يو ان صغر من 5 على 3 تنقول اون ما كاين لا اون سوبوزي لا والو صافي اون يو ان انفيريور ا 5 sur 3 implique وتنعاود نأثر كيف كنت تندير في لا ريكورونس نفس التأثير. الا ردتوا البال راه اللي تعلم لا ريكورونس مزيان وخدا دوك لي تكنيك ديال الكالكول بيولي هادشي كلشي يجي ساهل صافي. يو ان صغر من 5 sur 3 implique يو ان moins 5 sur 3 هي اللي عندي اونتر بارونتيز صغر من 0 implique تنعاود نلصق هذاك الضرب اللي ما باغيش يدخل ليه الضرب دماغو تلصق هاد لو نومبر كي كان لاصق تنعاود نلصقو بهذا هي moins 3 sur 5 فاكتور يو ان moins 5 sur 3 هذا كيدير نيجاتيف. الا كان هذا نيجاتيف تيتقلب هذا لو سين. اشنا هي هاد لا كونتيتي ان بلس 1 هادي هي يو ان بلس 1 موان يو ان اللي تتساوي هادشي صافي. دونك هي يو ان بلس 1 موان يو ان كبر من الزيرو. وعاود ثاني راه الا ما كتبتش هادي ما عنديش الحق نقول انها كرواسونت. راه الا ما كتبتهاش راه ما عنديش الحق نقول انها كرواسونت. هذا ضروري هذا السطر. الوغ يو ان اي كرواسونت. هاني دابا جاوبت على لا كيسيون الاولانيه ديال بوتي بي. بوتي بي راه فيها دو كيسيون قال لك اون ديدوير كو يو ان اي كرواسونت اي كو يو ان اي كونفيرجونت. هاني بينت كرواسونت باش تكون كونفيرجونت اش خاصها خاصها تكون ماجوري. علاش؟ حيت الي كرواسونت وماجوري منين بنجيبها من لا كيسيون تاهي ديال لا ريكورونس. عندنا يو ان صغر من 5 على 3 يو ان صغر من 5 على 3 سيتادير يو ان اي ماجوري بار 5 sur 3 صافي. اي بيسكو لا شي باقي في لا كيسيون بوتي بي فيها دو كيسيون. هي لا كيسيون ديال لا ريكورونس فين ما كانت هي الثانيه كانت هي الاولى حنا ما شغلناش صافي. اي بيسكو يو ان اي ماجوري par 5 sur 3 alors elle est مالا elle est convergente صافي مزيان. غادي ندوزو لا كيسيون 4. ما تنساوش الترقيم الله يرحم باكم. غادي نعاود انسيستي على راه مهم الترقيم 4. اول حاجه عطاونا في 4 في ان في ان ايغال 4 لي دوني اللي عطاونا في ان ايغال يو ان موان 5 sur 3. لا كيسيون بوتيتا عافاكم هذه على 0.25 حاشاكم عاود ثاني في 0 ايغال يو 0 كل مسافه على موان 5 25. sur 3 تحطهم على 0.25 هادو صافي. دائما في 0 على 0.25 حتى اللي ما سولوش عليه وحسبتيه تعطوك 0.25 صافي. يو 0 قلنا هي شحال هي 0 موان 5 sur 3 حيت خصك تحسبيه على قبل لا جيومتريك ضروري خصك تحسبيه على قبل الجيومتريك عارفين هادشي فابور هادشي ردوا البال. غير هما التمارين كنا حنا كنخدموا قبل قويت حين شويه فهمنا عرفتوا خاص حين شويه عرفت تاكد هسه نعم. ثلاثه الاسئله فابور عطينا لك رد البال يا شوف رد البال رد البال لا ما فك فيهم كاملهم كي نفس ليدي عافاك. شوف معايا حيد هذاك التليفون هايا حيد هذاك التليفون عادي نخسر معاك حيد التليفون انت اللي بركه وتصنت قالها مصايب بزاف عطيها مصايب تصنت. قلنا في ان جيومتريك خصنا نشدو قدامنا في ان اللي هي شحال قلنا هي يو ان موان 5 sur 3 اش قلنا خصنا نديرو خصنا نحسبو في ان بلس 1 فين ما كان ان غادي نبدلو ب ان بلس 1 دونك هي يو ان بلس 1 موان 5 sur 3. رد البال كيجان واحد اللعيبه خليتكم غادي تحسبوها على خاطركم في لا ريكورونس. الا ردتوا البال حسبنا ولا ما حسبناش في لا ريكورونس يو ان بلس 1 موان 5 sur 3 ها هي شحال حسبنا ولا ما حسبناش ديجا هي 2 sur 5 يو ان موان 5 sur 3. نستغل هذاك الريزولتا ديريكت نحطو ديريكت الا في التحاسبو 2 sur 5 فاكتور يو ان موان 5 sur 3. في نظركم نتوما هما عارفين هذا الحساب ديال بحال هكا وتعطيكم هذه على التيران نص نقطه. علاش في نظرك بغيتكم نص نقطه؟ واش تعرف انت انه الجيومتريك في ان بلس 1 تساوي نو بوا في ان دونك خصك تكتب 2 sur 5 نسيتي ناقص فوا في ان ما نقصت والو ما نسيت والو في ان بلس 1 موان 5 sur 3 راه حسبتها في لا ريكورونس شتيها في ان بلس يو ان بلس 1 موان 5 sur 3 هي ولا ما هيش حسبتها حسبناها ديجا جيت خديت الريزولتا راه عندي الحق حيت فايت حاسبها صافي ونجي نحطها قدامي عادي جدا ها هي. ولكن اشنا هو المهم في لا كيسيون ونكتب في ان بلس 1 ايغال ديك لا ريزون اللي بغاو فوا في ان
اون فوا درت هادي الوغ في ان est géométrique De la raison de de raison géométrique 2 sur 5. de raison 2 sur 5 صافي مزيان حتى لهنا لا كيسيون اللي موراها calculer Vn en fonction de n petit c هذه تيرا نص نقطة عافاكم كل شيء على نص نقطة ما كاينش على نقطة. صافي 25 سي كاينه نقطه كاين نقطة ولا نقطة لارو فين هاد النقطة؟ لا ريكورونس يحطوا لها نقطة ولا نقطة لارو صافي 75 قل 4 calculer Vn en fonction de n on déduire un égale واحد لا كونتيتير طول بال قلنا Vn c'est une suite géométrique انا ما كنصح تكتبوا géométrique de raison son premier terme كان افضل صافي هذا في الخط العام اذا ما كتبتيهاش دابا ما كتكتبيها رتي بال Vn قلنا Vn égale V0 le premier terme déjà لقينا حنا هو V0 fois la raison عفاك شوف la raison entre parenthèses 2 sur 5 puissance n moins 0 égale شحال هي V0 قلنا moins 5 sur 3 facteur 2 sur 5 puissance n ها هو Vn en fonction de n على ان زيرو ما عادش تحيد n moins 0 هي n 100 درهم ناقص 0 هي 100 درهم مليار ناقص 0 هي مليار ياك مليار ناقص 0 هي 0 شي واحد عنده شي مليار نقصوا ليه شي والو يبقى عنده والو صافي بغينا يو ان اون فونكسيون دو ان الا بغينا يو ان اون فونكسيون دو ان قلنا تنمشيو تنقلبوا على في ان اللي عطاونا في الاول اش هي في ان اللي عطاونا في الاول اون في ان شحال تسوى يو ان موان 5 ايغال يو ان موان 5 سور 3 تنحل المعادله عادي جدا فوالا يو ان ايغال في ان بلس 5 سور 3 و في ان اون فونكسيون دو ان راه عندي صافي هي moins 5 sur 3 2 sur 5 2 sur 5 le tout puissance n plus 5 sur ماشي هادشي اللي بغاو هما ايوا الا ما بغيتوش تهضر بهاد النقط ونص وحق الله تدور ليميت ليميت تنبعدو نخدموهم بوحدهم هادوك وما ساهلين بغيت نخدموهم بوحدهم ولفوا لي بعدا هادشي ما نتلفوكمش